بسم الله. الله يتبني. جميل. الله يتبني. المحبين ديال طاكوس، اليوم غنصايب لكم طاكوس ليكم ولوليداتكم، كيجي يا سلام. غادي نحتاج نص كيلو ديال الصدر ديال الدجاج اللي قطعته تقطعات يكونوا رقاق وطوال. العطريه اللي غنخليها لكم مكتوبة لتحت، شوية ديال la moutarde، شوية ديال la crème fraîche وشوية ديال la sauce soja. نخلط كلشي مزيان ونخليه على جنب. غادي ناخذ زلافه ندير فيها معلقه كبيرة ديال la mayonnaise، شوية ديال la moutarde، شوية ديال الكيتشوب، ملحة والبزار وشوية ديال الحر، ما ننساش شوية ديال الخل. نحرك كلشي مزيان ونخليه على جنب. ناخذ مقيله نطيبوا فيها الدجاج ديالنا، ومن بعد ملي كيطيب كنزيد ليه واحد المعلقة كبيرة ديال الفرماج ديال الدهن. كناخذ الخبز ديال الطاكوس كندهنو ب la sauce ديالنا وكنزيد ليه الدجاج وكنزيد ليه هكا ال potatoes اللي كنطيبها في الفران، شوية ديال ال fromage râpé، وكنعاود نزيد شوية ديال la sauce هكا، راكم عارفين la sauce كتبنن. وكنجمع الطاكوس ديالي من الجنيبات وكنطويه الطويه العادية وكندوز نطيبو ونبريسيه مزيان. الطاكوس ديالنا كيجي خطير. سلامه.